Lab détient aujourd'hui 2 brevets d'invention autour des extraits de microalgues. D'ailleurs, on a nos propres bioréacteurs. On a possédé une technologie industrielle de production d'algues dans des bioréacteurs. اللي تخاول لنا باش نتحصلوا على des actifs أول حاجة de qualité, de pureté élevée et surtout la capacité de développer une stabilisation accrue في الفورمulation de soins internes بعد. هذايا donc يشكل aujourd'hui l'innovation majeure de cette start-up autour de la valorisation des ressources biomarines. Bien évidemment, on fait le côté de la formulation, ZL fait beaucoup de recherche et développement sur l'efficacité de soins, sur les textures à adopter. Donc, on a les textures internes, disons la plus efficace possible. L'aspect commercial, c'était un choix de s'orienter vers la vente directe, pour la relation client jusqu'au bout, pour le client, on les besoins internes, et c'est quelque chose que nos clients apprécient beaucoup. Que de la vente de produits, c'est du conseil également. ويوصل بينا الامر في كثير من الاحيان انه نعطيو دي سوان بيرسوناليزي. حاجه حد ما عملها في تونس انك تعمل سوان سور ميزور، سوان كوزميتيك سور ميزور ادابتي للبيرسون اكس او واي سولون ان سارتان نومبر دو بارامتر اللي خدمناه في ان فورم دالغوريثم وقاعدين نطوروا به وقاعدين نحسنوا فيه دون فاسون كونتينيو. لو سوكسي دو فيتالايت لاب ولا حتى دالغوفيتا سا بروبر مارك ما جاش من عدم، جا من برشا خدمه برشا تضحيات من الناس اللي خدمت في فيتالايت لاب كلها من توا 4 سنين، ولكن ايضا من الدعم اللي لقيناه من لي بارتنير نتاعنا، لي بارتنير فينانسي الكل بدون استثناء، وخاصه منهم جي اف اس لو بروميير بارتنير هيستوريك اللي وقف معنا من قبل حتى ما نبداو ناسسوا الستارت اب هذيا، من اللي احنا مازلنا وقتها نتستيو في لي بيو رياكتور نتاعنا. دونك à l'époque bien évidemment le business plan اللي قدمناه ما عنده حتى علاقه بالبيزنس بلان اللي نخدموا فيه توا. Et malgré que l'idée a complètement changé ou complètement صارت لها modification، الحاجة اللي معناتها تشرف ولا اللي تقعد في البال هو لو سوتيان انكونديسيونيل اللي تلقاه من عباد آمنوا بيك وآمنوا بأنك تنجم توصل مالغري الظروف ساعات اللي تكون صعيبة، برشا ظروف صعيبة مرينا بها، برشا دي مومون دو دوت وكل شيء، ولكن الحمد لله كانوا ديما موجودين وكانوا ديما واقفين معنا. وهذه هي معناتها لا ديفيرونس بين ان فري بارتنير فينانسي ان سامبل فينانسور. دونك سي الكوتي سوتيان، الكوتي اللي ديما واقف معاك واللي ديما معاك مشجعك ومؤمن بالقدرات اللي تنجم تدخلت لها في البروجي نتاعك. الجي اف اس دونك وقفت معنا في البروميير تور في ستاد وليدي، في البروميير تور وفي الدوزيام تور، وما يبقى لي كان في الفرصه السعيده هذه كان نتمنى لهم معناتها في ان شاء الله عيد ميلاد سعيد، وان شاء الله مزيد من التألق، وان شاء الله مزيد من الدعم ومزيد من تشجيع الانوفاسيون في تونس، وان شاء الله الجميع ينسج على منوال الجي اف اس. وميرسي بوكو.